السلام عليكم، معاكم وفاء، وده فيديو سريع حبيت احكي لكم فيه قصة الحقيبة الجميلة دي. كانت العميلة طلبت مني حقيبة زهر صغيرة البنوتة عمرها 3 سنوات، وتركت لي حرية اختيار التصميم والألوان، فاخترت تصميم حقيبة على شكل أرنوبة لأني حسيتها تبقى لطيفة قوي، والألوان اللي اخترتها كانت اللون الوردي واللون الأوف وايت. الأدوات المستخدمة: خيط قطيفة هيمالايا لون وردي، وخيط قطيفة هيمالايا لون اوف وايت، إبرة كروشيه مقاس 4 مليمتر و5.5 مليمتر، السلسلة والحلقات المعدن دي، وفي الآخر استخدمت الحلقات بس لتثبيت يد الحقيبة. والنتيجة الحقيقي كانت جميلة جدا وعجبت العميلة قوي. وطلبت مني دمية أرنوبة هانم بفستان أحمر. هسيبلكوا لينك باترن الأرنوبة في الوصف، نزل الجزء الأول وخلال يومين هينزل الجزء التاني بإذن الله، وهسيبلكوا كمان لينك صفحتي على فيسبوك، فما تنسوش تعملوا لايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو وصلت لنهاية الفيديو فشكرا جزيلا ليكم، وأشوفكم فيديو جديد بإذن الله. في أمان الله.